السلام عليكم. السؤال حول الربا: كيف يوازن المسلم بين اختلاف العلماء حول تعريف الربا عموما وإباحتها للضرورة خصوصا؟ نحن محتارون في إباحة أخذ قرض للسكن في أوروبا لانعدام المؤسسات الإسلامية. كيفاش العلماء اختلفوا في الربا؟ كيف يوازن المسلم بين اختلاف العلماء حول تعريف الربا؟ أنا لا أعلم أن العلماء اختلفوا في تعريف الربا، اختلفوا في إباحتها للضرورة، ولا أيضا أعلم أنهم اختلفوا في إباحتها للضرورة، بل هم قرروا أن الضرورة تبيح المحظور. لكن فين كاين المشكل؟ المشكل هو عندما تأتي هذا الذي تسأله فتصف له الحال وتصف له ضرورة، فهو يجيبك على وفق ما بينت له. ولكن هل الأمر في الواقع كما تقول؟ هو المسؤول ليس مهيمنا عليك، ليس مسيطرا عليك، إنما هو يجيبك وفق ما تسأل. ولكن فتوى المفتي لا تصير الحرام حلالا. احنا راه ما تنترجموش، حكا هذاك تيترجم. فتوى المفتي لا تصير الحرام حلالا. كان الناس تقول مما يقعدون أن تحبك الناس سهلين. حتى العوام عندهم أصول الفقه وعندهم القواعد، وتا هما عندهم من جملة قواعدهم وأصولهم: من قلد عالما لقي الله سالما. يعني غير تشوف العالم اللي تاخذ من عنده داكشي اللي بغيتي صافي غتلقى الله سالم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنكم تختصمون إلي ولعل أحدكم أن يكون ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له على نحو ما أسمع. بينتي كذا وألحنت، تعرف كيفاش تبين كذا وتدير كذا، فأقضي له على نحو ما أسمع. فمن قضيت له بشيء من حق أخيه فإنما أقطع له قطعة من النار فليأخذها أو ليتركها. صافي. ومن هنا يعني تعرفوا أن القضية شوية راها صعيبة. أما أخذ قرض للسكن في أوروبا، علاش ما بغيتي تاخذ قرض للسكن؟ باش تشري الدار؟ علاش بغيت تشريها؟ يعني الناس عندها مسلمات ما فهمتش أنا منين جاتها. الغرض هو تسكن أم تشتري البيت؟ شو الغرض؟ ما هو المقصود؟ أن تجد مأوى تأوي إليه مع أبنائك وأهلك يأمان فيه عرضك وعرض من معك، أم الغرض هو أن تملك بيتا؟ ما المقصود؟ المقصود هو السكن. فإذا كانت هذه الحاجة وهذه الضرورة التي هي السكن ترتفع بالمباح، فكيف تتقحم الحرام لها؟ تقدر تكري وتسكن وأنت كاري وساكن وهذا الشيء مباح. كيفاش غتقول لا خصني نشري وما عنديش فلوس خصني ناخذ القرض؟ شكون هاد خصني نشري؟ شكون قال لك؟ لا راه خصك تسكن. ونيش تقول انت؟ شحال عندكم الكرا هنا الشهر؟ حسب يعطينا شي معدل. باريس غاليه راه 600 700 800 يورو 900. تيقول لك ودابا انا دابا تنكري تنخلص كل شهر 500 يورو، وإلا بقيت كاري سأبقى في الكراء لمدة 20 عاما ونبقى أنا في الكراء. بل أما إذا اشتريت بيتا فسأدفع هذه 500 يورو في الشهر، ولكن بعد 20 عاما يصير البيت لي. يا سيدي وراه وليت أنت تختار، إنما ما بقيتيش مضطر، أنت صرت مختارا. والضرورة تنافي الاختيار. تقول لك أنا مضطر، أنت مضطر. ما هو المضطر؟ المضطر هو اللي تقول لي تقول لك إما هذه إما رانا غادي يوقع لي سيقع لي شيء من الهلكة ولا كذا ولا كذا. على الإنسان اللي يقول لك أنا في عوض ندير كذا ندير كذا، هذا منطق الاضطرار ولا منطق الاختيار؟ وكيفاش أنت مختار ومضطر؟ كيف يجتمع عندك النقيضان؟
المهم هو تسكن، ماشي المهم هو تملك. وعندك يضحك عليك الشيطان يقول لك ولكن لم تي، وهذوك الدراري غير تموت انت يخرجوهم هما. اذا انت ترزقهم انت، وانت شكون رزقك؟ علاش المسلمون لا يفكرون كالمسلمين؟ لماذا المسلمون يفكرون كغير المؤمنين؟ ما دخلش الله في الحساب، ما دخلش الله في الحساب. كأننا ما علمنا أن الله هو الرزاق، أنه ضامن أرزاق من خلقك لا يضيعك، وخلق أبنائك لا يضيع عمره. لست أنت من خلقهم، هو خلقهم. أنت النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الشيخان عن عمران بن حسين أنهم خرجوا، كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير فعطشوا عطشا شديدا فبعث النبي صلى الله عليه وسلم رجلين يرتدان الماء. قال فبينما نحن في نسير إذا بامرأة سادلة رجليها بين مزادتين، استقت الماء وملأت مزادتها. المزادة هي بحال القربة الكبيرة، يعني هذه كانت في بئر. فقال سادلة رجليها بين مزادتين، فقلنا لها أين الماء؟ يستفهمونها عن الماء لأنهم يريدون أن يستقوا للجيش. فقالت لهم أما إنه لا ماء. فقال لها كم بين أهلك وبين الماء؟ هي دابا خرجت من حيها إلى بئر تعرفه واستقت وملأت المزادتين وهي راجعة إلى أهلها. فقالوا لها كم بين أهلك وبين الماء؟ قالت مسيرة يوم وليلة. شوفوا النعمة انتم إذا تحل الروبينيت يخرج الماء. شو الناس كانت نهار 24 ساعة هو تيمشي باش يوصل الماء يسقي، وموراها 24 ساعة يرجع باش وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. قالت مسيرة يوم وليلة. قلنا فقال لها أقبلي معنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت لهم ما رسول الله؟ تعرفوا وش هي امرأة مشركة ما تعرفش ما رسول الله. قال فلم نجبها بشيء حتى أتينا بها النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته بمثل الذي حدثتنا، غير أنها ذكرت أنها مؤتمة إلها أيتام. لماذا تقول لها أيتام؟ لأنه هي المرأة استقت لأهل حيها فلقيها رجلان فذهب بها إلى جيش فيئست من الماء، جيش ديال العطشاء. فذكرت الأيتام لعلهم يرق قلوبهم لأيتامها فيتركون لها شيئا من الماء، غير أنها ذكرت أنها مؤتمة. فأمر الرسول صلى الله عليه وسلم بالمزادتين فوضعتا أمامه، ثم مسح النبي صلى الله عليه وسلم في العزلوين. العزلوين ثنية العزلاء، والعزلاء هو فم المزادة من غير يخرج الماء. فمسح النبي صلى الله عليه وسلم على العزلوين. قال الصحابي الراوي فشربنا وتوضأنا 40 رجلا عطاشا من ذاك المزادتين. قال وملأنا كل إداوة ومزادة معنا، ومزادة المرأة تكاد تنض من الميل، ممتلئة تسيل. هم عمروا وشربوا وتوضوا، ومزادة المرأة ممتلئة ما رزئت شيء، ما نقصها شيء. فلما شربوا توضأوا وملأوا أوعيتهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه اجمعوا لها شي حاجة من الطعام، فجمعوا لها شيئا من كسر الخبز ومن التمر. ثم قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا موضع الشاهد، تعلمين ما رزئنا من مائك شيئا ولكن الله هو الذي أسقانا. فلما رجعت إلى أهلها وكانت احتبست عنهم قالوا ما حبسك يا فلانة؟ قالت لقيني رجلان فذهبا بي إلى هذا الذي يقال له الصابئ، أما والله إنه لأسحر من بين هذه وهذه، يعني الأرض والسماء أسحر الناس هذا، أو إنه لرسول الله حقا. فما لبثت أن أسلمت هي وأهل حيها جميعا. هذا موضع الشاهد. نحن مسلمون يجب أن نفكر، نعم نفكر الأسباب وكل شيء، ولكن نعلم أن الأسباب لها مسبب، ونحن لا نؤمن بالأسباب إنما نؤمن بمسببها. تعافي. فإذا فهمت ذلك وعلمت واطمأن لذلك قلبك وتمشي غير الحلال.
كان جدي رحمة الله عليه يحدثني حديثا يقول لي، يضرب لي مثلا في هذا القناعة بالرزق الذي كتب الله لكل أحد، يقول لي إذا قنعت بما رزقك الله إن رزقك كالخبزة، هذه الخبزة المستديرة، إذا قنعت بما رزقك الله من ذلك الخبز من ذلك الرزق أتتك الخبزة وأنت جالس وأتتك وأنت مرتاح. لكن إذا لم تقنع ماذا يفعل بك؟ قال لي تيكركب لك الله ديك الخبزة هي دايرة تبقى غدا وأنت تلهث تجري وراءها وهي كنت بالقناعة تأتيك الخبزة وأنت مستريح فصرت تجهاد وراءها والخبزة هي. في بعض البلدان وهذا يقع في أمريكا ولست أدري أيقع مثله في أوروبا أم لا، إذا كانت الأسرة أكثر من رجل وامرأة وابنين لا يكري لهما أحد، لا يكري لهم أحد. وهذا ماذا يفعل؟ هو باغي يكري ولكن لا أحد، يعني يقولوا لي راه أنت العائلة عندك كثير غتخسر لنا الدار، فهذا يكون مضطرا لأخذ القرض لأنه ما عنده سبيل إلى السكن. ولكن المهم تجي شي حد اخر وسولوا عاوتاني هذا السؤال، بقاو تسولوا تتلقاو اللي يقول لكم حلال.